بيت معناها غرفة، سنيوة صينية. أرواح لهنا يعني تعال إلى هنا. اقعد وما تهدرش يعني اجلس ولا تتكلم. راني عيان نستنى نقعد معناتها أنا تعبان بدي أرتاح شوي. رواح نسحقك معناتها تعال أنا عايزاك. حبيت نتحمم ما كانش الماء معناتها بدي أتحمم ما في مي. راهم جاو ضياف سلمي عليهم معناتها اجوا ضيوف سلمي عليهم. اليوم ما نخدمش حابة نرتاح معناتها اليوم ما في عمل بدي ارتاح. حبيت نسيق قاع الدار معناتها بدي انظف كل البيت. راني خارج برا كش ما نجيب معناتها انا طالع لبرا بتكون شي. اسكت مانيش حابة تهدر معناتها اسكت ما بدياك تتكلم. انا ما نحبكش معناتها انا ما بحبك. كرهك بزاف معناتها بكرهك كثير. واش تحوس عندي معناتها شو بدك مني. حبيت نرقد نقص من صوتك معناتها بدي نام نقص من صوتك. واش كش ما طيبتو اليوم معناتها شو طبختو اليوم. طرشون تاع شغل معناتها منديل المطبخ. قعد واقف معناتها اجلس وانت واقف. راني جيعان بزاف معناتها انا جوعان كثير كثير.